ابينو. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو الفيديو، كيف ما العادة خلي معاك like، subscribe وتشارك الفيديو مع اصحابك. بغيت نقول لكم شكرا لكاع الناس اللي اشتركوا في القناة الثانيه، راكم في القلب، هذا الشيء كيعني ليا بزاف. ونبداو الفيديو ديالنا. اليوم غادي ندويو على العائلة اللي عايشه بفلوس الفيسبوك. هاد العائلة هادي كتدخل الملايين ديال الفلوس يوميا من فيسبوك غير بالفيديوهات اللي كتراوح المدة ديالها من بين 2 دقائق حتى 3 ديال الدقائق. يربحوا هاد الفلوس كاملة بلا ما يدويو، كيديروا الفيديوهات غير بالحركه، اشارة فقط. هذا الشيء اللي خلى الناس من جميع انحاء العالم يحبوهم ويتابعوهم. هاد العائلة كتميز بالعقل والذكاء، فين ما مشيتي في فيسبوك غادي يطلعوا لك فيديوهات ديالهم. هكا غادي نكون وصلنا لنهاية الفيديو. الا وصلتي ما حتى لهاد اللحظة هادي ما تنساش دير معاه. نقول لكم كلام مهم بزاف، هاد الفيديو هذا بغيتو يوصل 50 لايكات. الدراري، بالرجوله 60 واحد كاين معنا في القناه، بغيت هاد الفيديو هذا يوصل 50 like، ماشي صعيبة الدراري، بالرجوله فرحونا، راه الدعم ديالكم هو اللي كيخليني انني نستمر. وشكرا لكم لاي واحد كيتفاعل مع الفيديو اول دقيقة كيتلاح، كيدير like و subscribe وكيبارطاجي مع صحابو، راكم في القلب الدراري. تحية لكم من هذا المنبر هذا والسلام عليكم.